السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة إن شاء الله هنبدأ ثالث معلومة على الماشي. معلومتنا النهاردة إن شاء الله عن اللارyngospasm والسترايدر. لو أنا بنيم البيشنت أعمل induction of anesthesia والبيشنت دخل مني في laryngospasm، إيه الأكشن to be done؟ الأول، laryngospasm is an action occur in which acute glottic closure by the vocal cord usually occur when patient is in light plane of anesthesia and their airway is stimulated in some way. يعني ايه؟ يعني انا لو البيشنت لايت انستيزيا وعملت stimulation للايروي هيحصل acute closure للايروي، ده اللارyngospasm. Stridor is a sign associated with laryngospasm, although it can have other causes. لازم اعرف الفرق بين السترايدور والويزل. السترايدور ده بيحصل مع الابر اير واي اوبستراكشن، يعني ما يحصل لارينجوسبازم. اول ما يحصل upper airway obstruction يحصل سترايدور. السترايدور ده inspiratory sound، انما الويز بيحصل مع اللور airway obstruction. الويز expiratory sound، انما السترايدور inspiratory sound. اللارينجوسباز بيحصل معاه سترايدور. تمام. طب ايه الاذر كوزز بتاع السترايدور اللي ممكن تعمل لنا اللارينجوسبازم او سترايدور؟ فورين بودي، لو في انفكشن في اللارنكس اللي هي او upper airway respiratory tract infection، لو حصل anaphylaxis، لو airway tumor، vocal cord paralysis، intrinsic laryngeal او tracheal obstruction او extrinsic laryngeal او tracheal obstruction، لو في subglottic stenosis، او لو في laryngomalacia او tracheomalacia، كل ده يعمل لنا سترايك. ايه الاميديت اكشن بقى لو انا بعمل اندكشن او البيشنت دخل مني في laryngospasm؟ first to be done call for help وinform the theater team of the problem. الموست او الفيرست اكشن to be taken بعد الكول فور هيلب perform vigorous jaw thrust، اللي احنا بنقول عليه لارسون مانوفر. نعمل جو ثراست حلو قوي، وغالبا ده بيعمل لي ستوب وبيفك لي اللارyngospasm. وقف اي ستيمولس، سواء painful stimulus، سواء في اي حاجه عامله لي obstruction للاير واي، مثلا بلاد فوميتاس، بعمل ريموف لاير واي ديفايس. لو في اورال اير واي نيزل اير واي ومثلا السايز بتاعه كبير ولارج ولمس الفوكال كورد، هو ده اللي عامل لي ستيميليشن للاير واي ودخل لي في الارنجوسباس، ريموف الاورال اير واي او النيزل اير واي. اشيل اي حاجه عامله لي ستيميليشن او اوبستراكشن للايروي، زي مثلا سكشن كاسترز، البلاد او فوميتاس. ممكن اعمل دايركت فيجواليزيشن واعمل سكشن للبلاد او الفوميتاس الموجود ده لو انا شاكك ان في بلاد او فوميتاس في الاورال كاب. خلي بالك ان correctly position tracheal tube rule out laryngospasm. تمام. يبقى اول اكشن عشان اريليف اللارyngospasm اللي دخل فيه البيشنت، call for help، vigorous jaw thrust، remove any airway device أو anything may stimulate أو obstruct الايروي. تمام. وأعمل إيه تاني؟ give CPAP with 100% oxygen والفيس ماسك. أعمل تايت فيس ماسك سيل وانشور بيتنت ايروي عن طريق الجو ثراست، او احط اورال ايروي او نيزل ايروي لو مش هو السبب اللي عامل لي الاوبستراكشن. واقفل كلوزر الاكسبيراتوري فالف وادي سباك وز 100% 100% اكسجين. لازم يبقى معايا اسيستنت عشان انا اعمل تو هاند فنتيليشن اللي هي السي والاي او الموديفايد الفي والاي، وقلناهم في فيديو الايروي نرجع نسمع. تمام. يبقى معايا اسيستنت عشان انا اعمل بالدبل هاند تكنيك تايت فيس ماسك، ماسك سيل، والاسيستنت بتاعي يعمل جنتل مانوال فنتيليشن وسكويزنج للباك عشان يقدر يفتح اللارyngospasm. بس be careful avoid over vigorous attempt at lung infiltration عشان ده بيعمل لي inflation للستومك وممكن يحصل vomiting او aspiration. insert oropharyngeal او nasopharyngeal airway زي ما قلنا if you are not sure
that the airway is clear above the larynx. يبقى أول حاجة call for help. أبدأ ريموف أعمل ريموف أي ديفايس عامل لي obstruction أو أي حاجة، وأعمل جو ثراست، وريموف أي ديفايس عامل لي obstruction. تاني حاجة أدي سباب with 100% أكسجين وجنتل فيس ماسك فنتيليشن. تمام. لو البروبلم بيرسيست، غالبا الجو ثراست والسباب with 100% أكسجين هيريليف في موست اوف كيسز. لو اللارنجوسبازم مش سيفير هيريليف اللارنجوسبازم. طب لو البروبلم بيرزيست ولسه ستيل البيشنت ان لارنجوسبازم، كونتينيو السباب، كونتينيو بوزيتيف بريشر اير فنتيليشن بريشر with 100% اكسجين، واعمل ديبنينج للبلان اوف انستيزيا. آه، غالبا السباب مع الديب الليفل بتاع الانستيزيا هيريلاكس اللارنج سباسم. طب اعمل ديبنينج للانستيزيا ازاي؟ الاول ستارت بالبروبوفول او السيفوفلورين. البروبوفول ادي سمول دوز من البروبوفول من 20 ل 50 مللي جرام في الادلت انترافينوس، 0.25 مللي جرام ل 0.5 مللي جرام بر كيلو جرام، يعني اللي هو بيدي من 20 ل 50 مللي انترافينوس بروبوفول. تمام. لو ستيل دي ساتوريتد، بدأ البيشنت بقى يحصل ساينوزس ودي ساتوريشن، ابدا لازم ادي هنا بقى نيورو ماسكولار بلوكر، ادي ساكسنايل او روكيورون. الساكس هدي برضو على سمول دوز لو هي لسه مش سيفير، 0.25 ل 0.5 مللي جرام بر كيلو جرام انترافينوس. هل اقدر لو انا ما عنديش اي في لاين اقدر ادي انترا ماسكولار او انترا لينجوال زي ما قلنا قبل كده في الحالات الايروي بتاع البيدياتريك؟ لو البيدياتريك بيشنت دخلوا في لارنجيوسبازم نقدر نديه انترا لينجوال على 4 مللي جرام بر كيلو جرام. تمام. يبقى الساكسينايل هديه او الساكساميثيونيوم او الساكسينايل كولين هديه سمول دوز ربع لنص مللي جرام بر كيلو جرام انترافينوس. لو ما عنديش اي في لاين هديه اي ام يا اما في الساي يا اما انترا لينجوال 4 مللي جرام بر كيلو جرام. اقدر ادي روكيورونيوم على ربع لنص مللي جرام بر كيلو جرام انترافينوس، او اتراكيوريوم برضو على ربع ونص مللي جرام بر كيلو جرام انترافينوس. بس يفضل عشان اقدر اعمل رابid سيكونس انتوبيشن لو انا محتاج، لو لو البرزيستنت برضه اللارينجوسبازم بعد ما اديت مصر ريلاكسنت، يفضل الروكيورونيوم والسكسنايل عشان اقدر اعمل انتوبيشن ورابid اكشن، عشان يبقى رابد اكشن واقدر اعمل بعديه انتوبيشن. طب لو برضو البرزيستنت البروبلم بيرزيست، اعمل بقى اندوتراكيال انتوبيشن، بس ساعتها هستخدم ساكسينايل كولين على لارج دوز 1 to 1.5 مللي جرام بر كيلو جرام على الاكشوال بادي ويت، وماكسيمم 150 مللي جرام. تمام. واستخدم نيزو جاستريك تيوب تو ديكمبريس الاستومك، ادور على الكوز. طبعا لا، ما دام هو داخل في السيفير لارينجوسبازم مش راضي ريليف، يبقى انا لازم اخاف برضه من الاكستيوبيشن، لازم ادور على الكوز واعمل له ريليف، عشان الكوزز اللي احنا قلنا عليها قبل كده، الكوز بتاع الاسترايد اللي قلناه في اول الفيديو، عشان وقت الاكستيوبيشن ما يحصلش ري كرنت لللارينجوسبازم. تمام. Consider appropriate strategy, location and support needed for weakening the patient. ابدا اصحي البيشنت بتاعي واشوف الريسك بنفيت بين ان انا اكمل وان انا اويك البيشنت. بس before weakening the patient consider a change in airway management. exchange endotracheal tube for an supraglottic airway device. ليه؟ عشان reduce الريسك بتاع الريكرنس زي ما قلت. وcontinue airway ventilation support may be necessary لو aspiration حصل أو البيشنت دخل في negative pressure pulmonary edema. ودي كانت المعلومة اللي على الماشي بتاعتنا النهاردة. أتمنى أكون فدتكم بمعلومة، وأتمنى تدعوا لي وتدعوا لوالدتي بجنات الفردوس الأعلى بدون حساب ولا سابق عذاب. اللهم آمين يا رب. اللهم آمين. وادعوا لي بصلاح الأحوال، وربنا يكرمني بكل خير أنا وأسرتي وأولادي. ربنا يبارك لكم ولكم مثلهم بإذن الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.